اهلا وسهلا، لاباس عليكم؟ كي دايرين؟ صباحكم مبروك. كما كتشوفوا اطلاله جديده، وديما هاد المره من المطبخ، وباغي ندير معكم الغديوه ديال اليوم، وهي واحد الاكله اللي راها معروفه في المغرب، وكل شيء تبارك الله راه حنا عارفين المغاربه كل شيء حادق، كل شيء كيطيب، غير كل واحد والطريقه باش يطيبها. اليوم غادي ندير معكم واحد الكتف ديال الغلمي، غادي نديرو ب شويه الماني مغربي هكا، ونديرو بطريقتي انا. المهم خليكم معايا وتبعوا المقادير بطبيعه الحال اللي عنده الوقت وباغي. وشكرا على المشاهده ديالكم وعلى الوفاء ديالكم، وشكرا على الناس الجداد اللي دخلوا والناس اللي مازال غادي يدخلوا حتى هما، مرحبا بهم. المهم خليكم معايا غادي ندوزوا للمقادير. هالو الي بيكيت اي نوع تاك نوع فيديو هاي تي في هادي شميت اي فاس كانس بزونداس كوخن und zwar so ein Lammschulter. Ich werde das machen, so eine Mischung zwischen marokkanisch und deutsch Mischung. Ich weiß, dass jeder kann das kochen, aber ich werde für euch heute zeigen, wie ich das mache. Und danke schön für eure Zugucken und sage ich bis gleich. Für die Zutaten brauche ich erstmal die Salz, Safran, bisschen Pfeffer, Ingwer und Knoblauchpulver. Das brauche ich. Hier habe ich die ganz normale Knoblauch. Hier habe ich Oregano, frisch aus dem Garten. Und da habe ich natürlich den Rosmarin. بالنسبة للتوابل درت شوية ديال الملحة، شوية ديال الزعفران، شوية ديال الثومة البودا، ودرت شوية ديال البزار، وغادي نخلط كاع دوك المقادير كلها في شويه ديال الزيت وغادي نبدا. هي هابيش ناتوليش دين لام شولتا دان هابيش هي دي زي كلاين تاشن دا اليس شون geschnitten und dann mache ich jetzt die komplette Mischung oben. المهم راكم عارفين هنايا بعد ما قطعت داك اللحم كله درت فيه دوك الجيوبه هكا بحال الجيوبه، درت كاع تشرموله كلها دخلات ونديت فانغيش ان مي دي كانس كنوبلاوخ. خيش ماختي كومبليت كنوبلاوخ، غادي ندير فيه الثومه ودرت فيه بزاف ديال الثومه، وغادي ندير فيه شويه الزعتر و روزمارين وندان ماخيش دين اوريغانو وندين روزمارين. ايش ارايت فيل ميت اوريغانو روزمارين اون زو، ايش هاب زوغا زون كلاينا غارتن ميت زون ميت كرويتا بس ان زون كلاين كرويتا غارتن هاب ايش ام غارتن ويل ايش ليبه داس. مانشمال برينج ايش اوخ دين اوريغانو ميت اوس ماروكو. هنايا غادي ندير كيما قلت لكم روزمارين والزعتر وداكشي. انا راه عندي في الجريده خلاص عندي واحد البلايصه صغيره دايره فيها نيت كاع دوك هاد الزعتر ها روزمارين ها المهم داكشي كاع اللي خاصني. وكيما قلت لكم وندان لاسيج داس مانشمال لاسيج دين دراي شتون شون ميت دي كانس غوفيرت اودا ام ليبسن لاسيج دين كانس نخت بان ايش كاين تسايت دان ماخيش داس اين تاك فوير. المهم كنخليه اما ثلاثة السوايع ولا اربعة السوايع ولا كنخليه الليل كامل الصراحة انا حتى تيشد ديك تولي ديك تيشد. المهم ديك التوابل كتدخل مزيان مزيان. يا نيكسن تاك اودا باشتون شبيتا دان هوليش اونزا فلايش وندان ماخيش داس شوني نفولية. وهنايا كيما قلت لكم فاش نجي ما في الصباح ولا المهم بعد دوك السويعات تنديرو خلاص في الفوليه، وهكا كادي هي الطريقه اللي كندير له ونزو ماخيش داس ماخيش داس شون فيكليش داس غيشي شون. وندان لاسيج دين تسفاي شتون ان اوفن فاش تنسالي كنخليه ساعتين على 170 هوندا زيبتي كراد، وكنخليه ساعتين ما كنحل عليه ما والو، كنخليه بشويه وبالملح حتى تيطيب. دان فيجي زاكت ايش ماختاس كانيش او فو دازو ايش لاسين اينفاخ تسفاي شتون ايش ماخيا نوخمال فولي دان فيها داس شون جيفيكلت. وندان كوم ايش ميت اونزا تسان شتوخا وندان ماخيش بالوكا. هي هنا كما كتشوفو كنجيب البشنيخة ولا لوكوردون كندير تقيبات باش يبقى. في جزاكت هير ماهيش دين تسفاي شتون وندان لاسيش دين شون ان اوفن وندان ان ديز مومنت كانيش فاس انداس
فوبرايتن. المهم وفي هذا الوقت فاش تنخشي في الفران كندوز باش ندوز انا ندير كاع داكشي اللي كي يرافقوا ليا. هنايا هنايا هيريس فاتي زوزي داس اوس. هنايا راه كنجبدو راه طايب مقاد تيخرج منو واحد شويه د الماء ولاني ماشي مشكل تيطلق واحد شويه ديال الماء. وند هير فيداس اوسيت ناخذ سفايشتون بيرفكت وند ريح تزول لك الرائحه ما نعاود لكمش الريحه اللي طالعه من النور ما نعاود لكمش. هانتوما راه شوفوا بقوه ما طابت تحيد اللحم من العظم ما نزيد دين كنوخن زوكا زو وند فانداس فاتي تن ما خيش بيسن كرويتا بوتا اوم دراوف وند ما خيش داس نورمالين اوفن دن كوم زون جولد براون دن فيداس لاسي جي نورمال 10 مينوت نين اوفن و دان فيها دا شون براون. وهنايا خلاص راكم عارفين ديما كنديرو فاش نجبدو كندير عليه شويه ديال السمن البلدي ولا اللي ما عندوش سمن يدير غير كرويتا بوتر الزبده المنسمه بالاعشاب ولا كرا كتصوبوها حتى هي في الدار ديالكم ولا حنا عندنا هنا كتباع وكندوزها كلها وكندخلو عاوتاني 10 ديال الدقائق حتى تي توجد يولي محمر مقاد بيكزاك تسيس مبسين في العابايت عبان من مختص او خنيش يدنتاك ان فيدا تو فايناختن ودا اوستان ازو في البزون دا التاق عبان دان فايس من او دا هابيش ايكت واش شونس gemacht. ون من مختص او من كان داس ميت فيل ميت براون زوزو وند كارتوفل دي schmeckt auch besonders gut. So, die 10 Minuten sind schon vorbei. Hna 10 دقائق دازو. هي هابيش unser Schulter. Dann mache ich bisschen Salat unten. كان دير شوي ديال ديكوراسيون كتبقى الحرية الاختيار ديالكم. مache ich bisschen Salat. غادي نديكوري واحد شوية. حيت نقول لكم ديما العين هي اللي كتاكل. اش mache ich ein bisschen Deko. weil ich sage immer die Auge ist mit. Und man kann das natürlich reservieren, wie man will. Und hier habe ich ein bisschen offene Kartoffel. هنايا درت البطاطا اللي في الفران كنديرها في داك الفوليه هكا وندان كنخشيها في الفران تطيب تنديرها قبل في شويه ديال كنغسلها مزيان ونديرها بالشال ديالها بالقشر بكل شيء وندان ماخيش دي كارطوفل زو في اكزاكت هابيش دي شون غواشن ونديت شنايديش دي ان ميتا كنقطعها من الوسط كما كتشوفوا الفيديو راه كيوري كل شيء شنايدي جدي ان ميتا وندان ماخيش زون كلاين ديب ان فيدا ماخيش دي زيلبا دي هابيش فون الدي كوفت ايش هاد كاين سايت من كان دي اوخ من كان زون ديب من كان فريش كيزة ميت كنوبلاخ من كان تاتسيكي من كان ييدا زوزة بس إتو هاوزة هابت وكان ديرها كايا منها كتجي ديكور وكتجي حتى في المذاق رائع. وداك الشي اللي بقى لي درتو في الطبيسلات وندين غيست هابيش ندي زا كلاين شوسل وند ألس جموزة هابيش أوخ بروكولي تشمك أوخ زي جود شاب داس أينفخ نورين زالس فاسة وانتم ديكورين. وهنا درت البروكولي تاهو درتو غير في مليحه وشويه البزار طيبتو كيجي زوين تاهو كمرافق لهاد الاكله. وهنا درت شويه الموتزاريلا وطماطم وزوقت بهم وندان كومبسين طوماطن وند الز ديكو هابش موتزاريلا و طوماطن وندان زاغيش زوزيد اونزا ميتاغ او اونزا بلاته. Und ich wünsche euch viel Spaß beim Nachmachen, bei Zugucken. Und zähle hier kann ich euch sagen, das war der Tabak, der heute Abend. Und ich wünsche euch viel Spaß beim Nachmachen, bei Zugucken. Und zähle hier kann ich euch sagen, das war der Tabak, der heute Abend. Und ich wünsche euch viel Spaß beim Nachmachen, bei Zugucken. Und zähle hier kann ich euch sagen, das war der Tabak, der heute Abend. Und ich wünsche euch viel Spaß beim Nachmachen, bei Zugucken. Und zähle hier kann ich euch sagen, das war der Tabak, der heute Abend. Und ich wünsche euch viel Spaß beim Nachmachen, bei Zugucken. Und zähle hier kann ich euch sagen, das war der Tabak, der heute Abend. Und ich wünsche euch viel Spaß beim Nachmachen, bei Zugucken. Und zähle hier kann ich euch sagen, das war der Tabak, der heute Abend. Und ich wünsche euch viel Spaß beim Nachmachen, bei Zugucken. Und zähle hier kann ich euch sagen, das war der Tabak, der heute Abend. Und ich wünsche euch viel Spaß beim Nachmachen, bei Zugucken. Und zähle hier kann ich euch sagen, das war der Tabak, der heute Abend. Und ich wünsche euch viel Spaß beim Nachmachen, bei Zugucken. Und zähle hier kann ich euch sagen, das war der Tabak, der heute Abend. Und ich wünsche euch viel Spaß beim Nachmachen, bei Zugucken. Und zähle hier kann ich euch sagen, das war der Tabak, der heute Abend. Und ich wünsche euch viel Spaß beim Nachmachen, bei Zugucken. Und zähle hier kann ich euch sagen, das war der Tabak, der heute Abend. Und ich wünsche euch viel Spaß beim Nachmachen, bei Zugucken. Und zähle hier kann ich euch sagen, das war der Tabak, der heute Abend. Und ich wünsche euch viel Spaß beim Nachmachen, bei Z